اهلا بيكم يا شباب ويا بنات بريب 2. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ده تقييم الاسبوع الثالث ويك 3 يا شباب. الموضوع سهل جدا، انتوا عارفين النظام، هو موديل واحده وبتتكرر 3 مرات بنفس الافكار بس بيغير الارقام. يلا بينا عشان ما اضيعلكش وقتك، وارجوك يا صديقي استفاد، مش تكون بتنقل بس، استفاد وافهم كل مساله علشان ممكن تيجي في الامتحان. ده اوردر بير وده اوردر بير وبينهم ايكوال. انا كنت بحل السؤال ده ازاي؟ كنت بقسم السبوره نصين واخد الجزء الاول اللي هو اكس باور 5 مع الجزء اللي في الاول اللي هو كام؟ اللي هو 32، وكنت باخد الجزء الثاني اللي هو واي بلس ال1 مع الجزء الثاني اللي هو كيوبيك روت 27، وبعدين احل واحده واحده. ايه دوت يا صديقي؟ ده باور 5، الباور يروح الناحيه الثانيه بالروت، يبقى اكتب كده اكس ايكوال الفيفث روت بتاع ال 32. اعملها ازاي بالكالكوليتر؟ هتدوس شيفت روت وتطلع بالسهم تغير ال 3 تخليها 5 وتكتب 32، طلعت الاكس ب 2. مستر هي انا كده جبت الاكس، لسه عايزين نجيب الواي. ادي واي بلس ال1، لما حسبنا ده بالكالكوليتر طلع لنا 3، البلس 1 يروح بالماينس يبقى الواي ايكوال 3 ماينس 1، يبقى الواي بكام؟ الواي بكام؟ الواي بكام؟ الواي ب 2. ممكن اعمل حاجه تاني، هي انا كده جبت الواي بس هو مش عاوز واي، هو عاوزك تحسب اكس ماينس واي، عايزك تحسب اكس ماينس واي. يبقى هعمل كده 2 ماينس 2 تطلع الاجابه بزيرو. اول سؤال تافه، اول سؤال سهل قوي. نشوف اللي بعده. بيقول لك الاكس هي ست جواها رقم واحد، وبيقول لك ان الواي هي ست جواها رقم واحد. فلو سمحت انا عايز اعمل اكس باي واي، ده اسمه كارتيجيان برودكت. ست جواها 2 وست جواها 3، الاجابه بتكون برضو ست. الرقم ده مع الرقم ده يبقى الاجابه 2 و 3. الاجابه دي مرفوضه لان مفيش ست. الاجابه دي صح جدا عشان في ست جواها اوردر بير. الاجابه دي غلط والاجابه دي غلط جدا. قشطه. نشوف اللي بعده. اوردر بير واوردر بير وبينهم ايكوال. يلا نقسم السبوره نصين. هناخد اكس ماينس 2 ايكوال 5، يبقى اكتب اكس ماينس 2 ايكوال 5. هنطرد الماينس 2 يبقى الاكس ايكوال 5 بلس 2، يبقى الاكس هتطلع ب 7. ممكن نعمل حاجه يا مستر؟ هي انا كده جبت الاكس، لا لازم تجيب كمان الواي. هو بيقول لك ان اكس بلس الواي لازم هتطلع ب 9. يا مستر طب انا معيش ولا حاجه منهم. لا معاك الاكس بكام؟ ب 7. يعني انت هتروح بال 7 دي تحطها هنا اهو. 7 بلس الواي ايكوال 9. هنطرد ال 7 الناحيه الثانيه يبقى الواي ايكوال 9 ماينس 7، يبقى الواي ب 2. انا كده خلصت؟ لا ما خلصتش، انا يا دوب جبت الاكس والواي. هو طالب مني بقى حاجه هناك، هعمل روت. اي دي 3 لازقه يعني باي، الاكس بكام؟ الاكس ب 7 بلس اي دي 2 لازقه يعني باي، الواي بكام؟ الواي ب 2. هنحسب الكلام ده كله هيطلع 25 تحت السكوير روت. روت 25 بكام؟ تطلع الاجابه ب 5. سؤال تافه، سؤال تافه. طيب بيقول لك بص يا صديقي، في حاجه دي علامه اسمها انترسكشن. ايه الحاجه المشتركه بين الاي وبين السي؟ بالمناسبه دي الدايره بتاعت الاي ودي الدايره بتاعت السي. ايه الحاجه المشتركه؟ 2، يبقى هكتب هنا 2. عايز يعملها باي البي. يا ترى دايره البي جواها مين؟ دايره البي يا اصحابي فيها، دي دايره البي فيها كام رقم؟ فيها 7 وفيها 1 وفيها 5. يبقى اكتب كده 7 و1 و5. تعرف تعمل الكارتيزيان برودكت؟ عينيا يا مستر. اول حاجه 2 و7، وبعد كده 2 و1، وبعد كده 2 و5. بس كده يا مستر؟ بس كده يا قلبي. تعال نشوف اللي بعدها. سي يونيون مع البي. ايه الحاجه؟ لا مش ايه الحاجه المشتركه، خد كل حاجه جوه السي وجوه البي. كل حاجه جوه السي وجوه البي. شايف الدايرتين اللي بالاحمر؟ خد كل حاجه جواهم. يلا بينا. السي فيها السي فيها 2 و 3، والبي فيها 7 1 و5. 7 و1 و5. عاوز يعملها باي البي. يا ساتر يا رب، البي كان فيها 7 و1 و5. يا لهوي يا مستر هنفك كل ده؟ للاسف. ساعدني. اول حاجه نبدا بال2، يبقى 2 و7، 2 و1، 2 و5، 2 و7، 2 و1، 2 و5. انا كده خلصت مين؟ خلصت ال2. خش على ال3. 3 و7، 3 و1، 3 و5، 3 و1 سوري 3 و7، 3 و1، 3 و7. كده خلصنا ال3. خش على ال7. يا ساتر يا رب.
7 و7 7 و1 7 و5 7 و1 7 و1 سوري 7 و7 7 و1 7 و5 انا كده خلصت ال7 نخش على ال1 يبقى 1 و7 1 و1 1 و5 اخر حاجه ال5 5 و7 5 و1 5 و5 يا لهوي كل دي يا مستر مساله. طب اعمل ايه؟ ارقامها كتير بس هي لذيذه جدا وبسيطه قوي. قشطه. ماشي. بيقول لك لو سمحت اعمل لي A باي C. عينيا يا مستر. ال A باي C هبدا بال A واروح لل C. ادي ال A اهي وادي ال C اهي. يلا 1 1 1 7 كده خلصنا ال 1. خش على ال 7 7 و 1 7 و 7 7 و 1 7 و 7 بعد كده خش على ال 9 9 و 1 و9 و7. هي انا كده خلصت واقفل البراكت. بيقول لي ارسمها لي بالارو. حاضر عينيا. ادي يا مستر التو كولومز بتوعنا. الاي بتتكتب هنا والسي بتتكتب هنا. هنا السي فيها 1 و7. طب والاي فيها ايه؟ الاي فيها 1 و5 سوري 1 و7. انا اسف دي غلط. ثانيه واحده امسحها. 1 و7 و9. بعد كده انا كنت هعمل ايه بقى؟ هعمل سهم كده وسهم كده وبعد كده سهم كده وسهم كده وبعد كده اعمل سهم كده وسهم كده. من كل نقطه تروح للنقطتين التانيين. يلا. بعد كده بيقول لك لو سمحت شايف البي اللي هي 2 و4 و7 مالها؟ عايزين نعملها باي ايه دي؟ اليونيون. يعني ايه يونيون؟ يعني خد كل الحاجات اللي في A وكل الحاجات اللي في C من غير ما تكرر. حاضر. الاي فيها 1 و7 و9 1 و7 و9. روح خد السي فلقيت ال1 موجوده وال7 موجوده فمش هكررهم فبس كده خلاص. يلا بقى نفك ده. ده بيتفك ازاي؟ نبدا بال2 2 1 2 و7 2 و9 2 و1 2 و7 2 و9 كده خلصنا ال2. خش على ال4 4 و1 4 و7 4 و9 4 و1 4 و7 4 و9 بعد كده 7 7 و1 7 و7 و7 و9. هي انا كده خلصت السؤال. انا كده خلصت السؤال. السؤال كان مرهق. هو الدرس ده مرهق شويه بس هو سهل قوي. ما فيهوش هتحس ان هو لعبه. خش على اللي بعده. موديل بي نفس افكار الموديل 1 ولكن بارقام مختلفه. اوردرد بير واوردرد بير يبقى بينهم ايكوال يبقى لازم نقسم السبوره نصين. هناخد الاكس باور 5 مع ده يبقى اكس باور 5 ايكوال 243. هودي الباور 5 الناحيه الثانيه يبقى الفيفث روت 243. يا ترى يطلع بكام؟ شيفت روت 243 تطلع الاكس فيفث روت يا اخواتي مش تطلع الاكس ب 3. نروح الناحيه الثانيه واي بلس ال1 ايكوال الكلام ده يبقى واي بلس ال1 ايكوال كيوبيك روت ال 64. كيوبيك روت ال 64 هيبقى ب 4. هودي البلس 1 الناحيه الثانيه بالماينس يبقى 4 ماينس 1 تطلع الواي ب 3. مستر هي انا كده جبت الاجابه. لا هو عاوز انك تعمل 3 ماينس 3. 3 ماينس 3 تطلع الاجابه بزيرو. سهل جدا. تاني واحده ست جواها 4 وست جواها 2. هو عاوز يعمل اكس باي واي يبقى مستر هتكون ست وجواها رقمين. ايه هما الرقمين؟ 4 و2. دي اختيار غلط عشان هو مش عامل براكت الست. اوردرد بير واوردرد بير بينهم ايكوال. يلا نقسم السبوره نصين. هاخد اكس ماينس 4 ايكوال 5 يبقى اكتب كده اكس ماينس 4 ايكوال 5 ونطرد ده الناحيه الثانيه يبقى الاكس ايكوال 5 بلس ال4 يبقى الاكس ب 9. وبعد كده اكس بلس واي ايكوال 9. هي انا كنت جايب الاكس يا مستر ب 9 يبقى اقول 9 بلس الواي ايكوال 9. هنطرد بقى مين؟ هنطرد ال 9 دي الناحيه الثانيه بالماينس يبقى اكتب كده واي ايكوال 9 ماينس 9 تطلع الواي بكام؟ بزيرو. برضو انت هتفرح هنا وهتتبسط وهتفتكر انك خلصت السؤال ولكن هو طالب منك طلب هناك. يلا نروح نعوض فيه. يبقى هعمل روت ال4 لازقه يعني باي الاكس انا جايبها ب 9 بلس 2 لازقه يعني باي الاكس الواي هتبقى بكام؟ بزيرو. واكتب دي كلها على الكالكوليتر. روت 4 باي 9 بلس 2 باي 0 تطلع الاجابه ب 6. هي انا كده خلصت. خلصت يا مستر السؤال ده. تمام. في حاجه ناقصه؟ لا زي الفل. خش على اللي بعده.
عايز الحاجه المشتركه بين الاي والسي. المشترك بين الاي والسي هنا هو 3. بصوا المشترك بين الاي وبين السي هي 3. عاوز يعملها باي البي. البي يا مستر كان فيها 3 حاجات 6 و8 و5. يلا نفك الايه السيت باي سيت دي. يبقى 3 و6 3 و8 3 و5 3 و6 3 و8 3 و5. كده خلصنا السؤال ده. بيقول لك انا عاوز اليونيون بتاع السي مع البي. السي مع البي هناخد 1 2 3 وناخد 4 5 5 elements 6 و5 و8 ومعاهم 3 و4. عاوز يعملهم باي الاي. الاي كان فيها كام؟ الاي يا جماعه اللي هي دي فيها 5 و7 و3. للاسف الموضوع مرهق جدا. تعال نحاول نحل الكلام ده. اول حاجه نبدا بمين؟ بال6. يبقى هاخد 6 مع الثلاثه اللي هناك. يبقى اكتب كده 6 و5 6 و7 6 و3. انا كده خلصت ال6. خش على ال5. يبقى 5 و5 5 و7 5 و3. انا كده خلصت ال5. خش على اللي بعده ال8. يبقى 8 و5 8 و7 و8 و7. سوري دي كانت 3 ودي هتبقى 3 برضه. كده خلصنا ال8. نخش على ال3. يبقى 3 و5 3 و7 و3 و3. كده خلصنا ال3. نخش على ال4. يبقى 4 و5 4 و7 4 و3. يا لهوي على الفرهده فرهده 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 فرهده. دي اجابه السؤال. اوكي نخش على اللي بعده. بيقول لك لو سمحت اعمل لي ايه باي سي. عينيا ادي الاي وادي السي. يلا بينا. اول حاجه 8 و8 8 و8. بعد كده 8 و6 ماشي 8 و6. بعد كده بس خلاص خلصنا ال8. نخش على ال6 6 و8 وبعد كده 6 و6. كده خلصنا ال6. نخش على ال9 9 و8 وبعد كده 9 و6. كده خلاص كده خلاص. بس احنا لازم نعملها كمان ارو. هعمل كده يا مستر. ادي الاي وادي السي. الاي فيها كام وكام؟ 8 و6 و9. 8 و6 و9. الناحيه الثانيه فيها 8 و6. اوصل اول حاجه 8 بال8 وال8 بال6. 6 و8 6 و6 9 و8 و9 و6. يا لهوي على الفرهده. ماشي. بعد كده بيقول لك اعمل البي اللي هي بكام؟ اللي هي 4 و2 و6. عاوز يعملها باي ايه دوت اليونيون بتاع الاي مع السي. الاي فيها 8 و6 و9. خد معاهم كمان دول 8 و6 بس هم اوريدي موجودين يبقى مش هكتبهم تاني. ويلا نفك الكلام ده بكام. يلا نبدا اول حاجه بال4. 4 8 4 6 4 9. 4 8 4 6 4 9. كده خلصنا اول رقم. خش على 2 2 و8 2 و6 2 و9. 2 و8 2 و6 2 و9. كده خلصنا ال2. نخش على ال6. يبقى 6 و8 6 و6 6 و9 6 و8 6 و6 6 و9. انا كده خلصت. انا كده خلصت. يعني مستر السؤال ده بجد بيوجع الايد قوي فعلا. انا ايديا وجعتني جدا. اخر موديل تقريبا اوردرد بير واوردرد بير. نقسم السبوره نصين. يبقى الاكس ايكوال 8 ماشي. هي كده جبت الاكس على طول. اما الواي بلس ال1 اللي هو واي بلس ال1 ايكوال كيوبيك روت ال125. فالواي بلس ال1 هتطلع ب 5. هنطرد ال1 الناحيه الثانيه يبقى 5 ماينس ال1 يبقى الواي ب 4. هي انا كده جبت مين؟ الاكس والواي. بس هو ما كانش عاوز اكس والواي. هو كان عاوز اكس ماينس واي. يعني 8 ماينس ال4 تطلع الاجابه بكام؟ 4. 8 ماينس ال4 تطلع الاجابه 4. بيقول لك الاكس فيها ست جواها 3 والواي فيها ست جواها 4. فاحنا عايزين نعمل اكس باي واي تبقى الاجابه 3 و4. دي غلط جدا كمان عشان هي مكتوبه 4 و3. هي المفروض 3 باي 4. اوردرد بير واوردرد بير يبقى لازم نقسم السبوره نصين. هناخد اكس ماينس 5 اكس ماينس 2 ايكوال 5. يبقى دي اكس ماينس 2 ايكوال 5. الماينس تروح الناحيه الثانيه بالبلس. يبقى 5 بلس 2 تبقى الاكس ب 7. وبعد كده هنا اكس بلس الواي ايكوال 9. على فكره يا مستر انا كنت جبت الاكس ب 7. يبقى 7 بلس الواي ايكوال 9.
هتطرد الناحيه الثانيه، يبقى 9 ماينس ال 7 يبقى الواي ايكوال 2. انا كده خلصت؟ لا ما خلصتش، لازم اروح احسب هناك. يبقى هعمل روت 3 لازقه يعني باي الاكس اللي هي ب 7 بلس 2 لازقه يعني باي الواي اللي هي بكام؟ ب 2. ونكتب دي على الكالكوليتر، روت 3 باي 7 بلس 2 باي 2 طلعت الاجابه 5. هي دي اجابه السؤال. بعد ما جبت الاكس والواي رحت شفت هو كان عاوز ايه. ماشي، نشوف اللي بعدها. ايه انترسكشن مع سي؟ ايه الحاجه المشتركه بين الدايره بتاعت سي والدايره بتاعت ايه؟ انا شايف ان هو حاجه مشتركه واحده بس اللي هي 11. يبقى احط هنا كده 11. عاوز يعملها باي البي. البي فيها 1 2 3، دي دايره البي اهي. جواها كام رقم؟ 9 و6 و8. يلا نفك. يبقى هنعمل 11 باي 9، يبقى دي 11 و9، وبعد كده 11 و6، وبعد كده 11 و8. كده خلصت؟ خلصت. عاوز اليونيون بتاع السي والبي. شايف الدايرتين بتوع السي والبي؟ تعالى اشاور لك عليهم. ادي السي اهي، خد الارقام اللي جواها، وادي البي اهي، خد الارقام اللي جواها. يلا يبقى نكتب كده 6 و8 و9، والناحيه الثانيه في 10 و11. وهو عاوز يعملها باي الايه. الايه اللي هي مين؟ الايه اللي هي دي اللي في النص دي، اللي هي جواها مين؟ 6 و7 و11. يلا بينا، يلا نفك. ماشي، نعمل براكت كده اهو كبير علشان يبقى فيه براكتس كتير جدا. اول حاجه نبدا بمين؟ بال6. 6 و6، 6 و7، 6 و11، 6 و6، 6 و7، 6 و11. كده خلصنا ال6. خش على ال8. 8 و6، 8 و7، 8 و11. حاضر. 8 و6، 8 و7، 8 و11 زي الفل. بعد كده خش على ال9. 9 و6، 9 و7، 9 و11. حاضر. 9 و6، 9 و7، و9 و11. كده خلصنا ال9. خش على ال10. 10 و6، 10 و7، 10 و11 زي الفل. اخر واحده 11، يبقى 11 و6، 11 و7، 11 و11 زي الفل يا مستر. ونقفل براكت وبعد كده خلاص. انا كنت اصلا قفلته هناك، معرفش انا ليه رجعت قفلته تاني. دي اجابه السؤال. اخر سلايد معانا بيقول لك لو سمحت انا عاوز اعمل ايه باي سي. ادي الايه وادي السي. يلا بينا. يبقى نكتب 5 باي 5، وبعد كده 5 باي 6. كده خلصنا ال5. خش على ال6، يبقى 6 باي 5 و6 و6. وبعد كده نخش على ال9، يبقى 9 و5 و9 و6. نرسمها ارو. حاضر يا مستر. هنعمل كده اهو، كولوم كده وكولوم كده، واكتب هنا A واكتب هنا C. الايه بكام وكام؟ 5 و6 و9. ونكتب الناحيه الثانيه 5 وكام و6. يلا بينا. 5 و5، 5 و6، 6 و5، 6 و6، 9 و5، 9 و6. كده رسمتها ارو دايجرام. الطلب الاخير بيقول لك لو سمحت شايف البي؟ قلت له اللي هي 4 و2 و7. بيقول لي اعملها باي اليونيون. يعني ايه يونيون؟ يعني خد كل الاي وخد كل السي من غير ما تكرر. يلا خد كل الاي 5 و6 و9. حاضر. 5 و6 و9. خد كل السي 5 و6 اصلا مكتوبين، يبقى كده خلاص. يلا نفك الكلام ده. 4 و5، 4 و6، 4 و9. كده خلصنا ال4. خش على ال2، يبقى 2 و5، 2 و6، 2 و9. كده خلصنا ال2. خش على ال7، يبقى 7 و5، 7 و6، 7 و9. يا سلام يا سلام. اللي استفدناه من الدرس ده ان انا ايديا وجعتني. حبايب قلبي انا كده خلصت معاكم ال3 مودلز بتوع التقييمات الاسبوع الثالث. صديقي لو استفدت اعمل لايك وشير الفيديو لاصحابك وسبسكرايب ما تنساش. واستاذنك تستنى الاسبوع الجاي التقييم بتاع الاسبوع الرابع. شكرا وباي باي.